فأنا مش ندمان على كل مكان ومكان الآن إن أنا كسبان. خلص الموضوع. أنا ما طلبتش منك مرة تاخد بإيدي. وما مشيت فجأة وسبتني وسط طريق عتمة ومقطوع أنا ما ندهتش ليك علشان تيجي وتنقذني. لو كنت مفكر إن أنا هغرق لما هتمشي وتسيبني لوحدي يبقى حقيقي. فايتك عني حاجات بالجملة. مش محتاج لك. وأنا من غيرك هعرف أطلع لو غرقان من جوه البحر. أعرف أقدف وأضرب بإيدي المقبل كامل وأوصل بالشط. ما تعودتش إن أخلي الدنيا معايا تقف على حد. وتعودت إن بطولي أخش النار وأطلع منها من غير وأنا سنتي متر أزيد. أنت مشيت فجأة وسبتني من غير ما تقول كله تمام. كمل مشيك. وأنا مش هطلب منك ترجع مرة في يوم. لكن أوعى في مرة إنك ترجع لي وتكون عشماني. علشان مش هرجع. لو حتى انطوت الكورة الأرضية. خليك فاكر كل كلامي وأنا مش بنسى. خليك عارف إن وجودي ملوش زي. وقابل غيري وعلم على كل اللي بقوله والأيام هتوريك إنك ضيعت الذهب الخام من جوه إيديك ومسكت في حد الأشياء خالص. أنا مرضي من جوايا لأبعد حد. علشان أنا ولا مرة أذيتك أو فكرت في مرة أخونك وإني كنت معاك وفي ظهرك وبرجولية. وده مش خصوصية عشان أيام أنا كنت بحبك، لأ نهائي. ده عشان ده تمام اللي تربيت من صغر عليه. ونوفي للشخص اللي بحبه وإن يوم ما ألاقي الكذب مع إنسان أنا كنت معاشره أبعده نهائي وبلا عودة. أنا كنت زمان قلب الدنيا عشان أوصل لك ولا معاك. كنت ببدأ تعمرتك من أجل إني أشوفك نازل إن شاء الله لسني. وده كان بالنسبة لي حاجة تبسطني إني بعافر وكل ما فيا عشان أوصل لك. أنا كنت ساعتها حاسس وبجد إنك تستاهل. وطالما الإحساس إنك تستاهل فأنا عادي عشانك أعوم إن شاء الله أغرق والله. عادي. كنت براقبك زي العسكري حوالين بيتك واستناك ولحد ما تنزل. علشان أشوفك من على بعد. مش عاوز اقرب منك حتى مع اني مشتاق للقرب بس بحاول حبه حبه اخد خطوات حتى اوصل لك. لو كنت انا واحد تاني غيري كان يزهق من طول المده، كان يزهق من طول الايام اللي بيستناك فيها لمجرد بس انه يشوفك الناصيه التانيه. لو كنت انا صخره كانت لانت من طول الوقت اللي استنيتك فيه علشان ابقى معاك في الاخر. بس انا ما زهقتش وانا برضه ما لنتش. كنت اقدر اعمل لك مليون حاجه اكتر من اللي انا كنت اعملها. مش مستني مقابل منك بس احس انك يستاهل. عاد افضل الف عليك وافضل احايلك وافضل اروح وامدق وارقبك وافضل ابدع بيتك وافضل اشوفك من على بعد وامشي وراك من غير ما تحس واشغل لك مليون اغنيه يوصفوا حالتي معاك الحلوه ان انا مشتاق وان انا ولان وان انا قادر اهمك الكون من اجل ان افضل حوالين منك ولحد ما تتقالي في الاخر شرط شرط انك تبقى نفس الشخص اللي تخيلته وعافرت كتير علشان اوصل. بس لما انا منك قربت وشفت طباعك حسيت انك واحد تاني غير الصوره اللي انا حطيتك فيها زمان. وطلعت حقيقي واحد مليان قوي من بره وفاضي جدا من جوه. فانا مش ندمان على كل اللي عملته معاك علشان اوصل. وتعلمت ان اللي تشوفه قصاد الشمس غير اللي تشوفه جوه الضلمه. في البعض بتكون مخفيه في البني ادم مش بتبان غير جوه العجمه. وان اللي تفكره موسى يطلع فرعون دي حقيقه بجد. وان اللي تعاش له كتير بيبان معدنه غالي ولا ابسط. انا بحمد ربنا دايما فعلا اني طلعت في اخر لحظه من حفره حبك المتعبيه على قلبي. وإن رجلي كانت على تكة وتغبس كلها في بير مرعون ملهوش مخرج بل كله أفاهي، لكن في الآخر قدرت ربك إنه يشيلني من مصيبتك. وبقيت من بعدك زي الصخر الناشف جدا. تعرف ليه بيقولوا على الصخر المشديد؟ وإن الصخر ده واحد مجدع. علشان الصخر ما بيلينش. كان ليه حق الصخر يكون جامد وحديد علشان لو كان حمل البني آدم كان زمانه بقى رمل صب. كل الناس دلوقتي زمانها كانت أنا زي الصخر وبقيت زي الصخر. أقدر أكسر أيها شيء لكن محدش يقدر يكسر. أنا مش مأذي من حدودك علشان ما سمحتش ليك تذبحني بسكينة باردة بل بالعكس. على قد ما مديت رجلي لساحتك على قد ما كنت واخد بالي
من اي محاوله بجراح. حلوه النهايات طالما ما فيش ورا منها دموع، والبدايات هنخشها تاني مع ناس تاني وندخل تاني ونطلع تاني، ولحد ما ننقل لشبهنا طالما باب البدايات ما زال مفتوح. فانا مش ندمان على كل مكان ومكان الان انعكس فيه. خلص الموضوع.